عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة رقم 517 من برنامجكم لحظات قرآنية، وفيها نتعرض للصلاة في ذرية إبراهيم. إبراهيم عليه السلام أنجب إسماعيل ابنه البكر، وإسماعيل هو أبو العرب المستعربة اللي هو ينتمي إليه معد بن عدنان. وكل القبائل العربية اللي هي قبائل العرب الشماليين، غير قبائل طبعا العرب القحطانيين يعني. المهم، إذا ينتمي إليه إسماعيل ابن إبراهيم عليه السلام، وينتمي إليه إسحاق ابنه الذي أنجب إسرائيل أو يعقوب، ومنهم بنو إسرائيل. والاثنين مع بعض جاءت فيهم الرسالات يعني. بس هو الموضوع أن إسماعيل يعني كان كما دعا ربه جل وعلا أن يكون له من إسماعيل إبراهيم دعا يعني نبي فيهم في أمته من هذه يعني هم العرب يعني. إسماعيل عليه السلام الله فيما يخص موضوعنا الصلاة، الله سبحانه وتعالى يصفه بيقول: وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. إسماعيل التاريخ بتاعه مش كتير في القرآن الكريم، لكن من ضمن الحاجات القليلة التي جاءت في القرآن الكريم أنه كان يأمر أهله بالصلاة والزكاة. أهله اللي هم الجماعة الذين يعني عاش فيهم، وطبعا هو تزوج كما يقال في التاريخ من قبيلة جرهم، وأنجب وعاش، فكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. هذا ما جاء عن إسماعيل عليه السلام في سورة مريم. آه بعد كده أخ إسماعيل اللي هو إسحاق، ويعقوب اللي هو يعقوب ابنه، ومن جاء من ذريته. الرب سبحانه وتعالى يقول عنهم: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا لهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ده في سورة الأنبياء الآية 73. أوحينا لهم يعني فعل الخيرات اللي هو العمل الصالح، ومن ضمنه إقام الصلاة وإيتاء الزكاة، وكانوا لنا عابدين أي متعبدين بالصلاة والزكاة وفعل الخيرات. إذن ده اللي هو عن إسحاق ويعقوب. في ذرية إسحاق ويعقوب، هي ذرية يعقوب إسرائيل، بنو إسرائيل. طبعا احنا عارفين ان يوسف جيء به إلى مصر، وبعدين بعد كده قال: وأتوني بأهلكم أجمعين. وجاء إخوته اللي هم أبناء يعقوب اللي هم أبناء إسرائيل، وعاشوا في مصر وتعرضوا للاضطهاد، وربنا سبحانه وتعالى أرسل موسى لكي ينقذ بني إسرائيل قومه من اضطهاد فرعون. وأول وحي نزل على موسى هو راجع ويسير إلى جانب جبل الطور، ربنا سبحانه وتعالى قال له: وأقم الصلاة لذكري. أقم الصلاة لذكري. هذه الصلاة أول وحي، يعني من أن أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ده موسى عليه السلام. ولما تكاثر الاضطهاد الفرعوني على قوم موسى، ربنا سبحانه وتعالى يقول: وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. هذا في سورة يونس. يعني لما زاد الاضطهاد عليهم، ربنا سبحانه وتعالى قال لهم بقى يعني اختاروا أماكن سرية تقعدوا فيها وتصلوا بعيدا عن اضطهاد فرعون، وادعوا ان ربنا سبحانه وتعالى ينقذكم. وهذا ما حدث فعلا، هم دعوا وموسى دعا وأمن على دعائه أخوه هارون، وحدث بعد هذا النصر يعني والنجاة لهم. وبعد لما ربنا أنقذهم، موسى ترك قومه وذهب يأخذ العهد والميثاق من ربه فوق جبل الطور. ومن بنود العهد والميثاق إقامة الصلاة. يقول سبحانه وتعالى: وأخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثت منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة. ده المائدة الآية 12. وفي سورة البقرة الآية 83: وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا الناس حسنا
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وطبعا إقامة الصلاة لم يفعلها كل بني إسرائيل، كان منهم أناس ضالون. الله سبحانه وتعالى قال عن المؤمنين منهم، قال والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. إذن إقامة الصلاة كانت موجودة في بني إسرائيل من الناس الصالحين منهم أو المصلحين منهم. بعد كده يعني تغيرت الأحوال في بني إسرائيل، وجه داود وأقيم لهم ملك، وداود ورثه ابنه سليمان. وسليمان كان يصلي بقومه، وكان يحافظ على الصلاة، وكان يستعمل أو يقرأ الفاتحة. ولما أرسل رسالة إلى ملكة سبأ قال إنه من سليمان وأنه بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا لم ينطق بالعربية وإنما نطق بلسانه، وكل الأنبياء كل رسول ينطق بلسان قومه. وزكريا عليه السلام حين دعا ربه أن يعني يهب له غلاما، فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب، كان يصلي في المحراب. وربنا ذكر أن الملائكة قالت لمريم يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. السجود والركوع ده يعني كناية عن الصلاة. وعيسى حين نطق في المهد صبيا ماذا قال؟ قال وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حي. إذن بقى الصلاة متوارثة، يعني ما يسمى بملة إبراهيم تم توارثها في ذرية إسماعيل اللي هم العرب، وفي ذرية إسحاق ويعقوب اللي هم بني إسرائيل، لغاية آخر نبي منهم اللي هو عيسى عليه السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.